السلام عليكم، ازيكم؟ النهارده ان شاء الله هنعمل الفستان اللطيف ده بطريقه سهله جدا للمبتدئين. تمام. احنا طبعا لو جينا دققنا للفستان ده هنلاقي ان هو مكون من الجزء اللي هو بتاع الفستان من فوق باترون الصدر، وبعد كده عندنا الياقه اللي هي اسمها ياقه البيبي او بيسموها كولة البيبي، وبعد كده الكم، بعد كده الجزء بتاع الفستان المكشكش اللي هو من تحت ده. تمام. طبعا هنفصل كل قطعه لوحدها وبعدها هنجمعهم مع بعض. طبعا عشان كل مرة بنسى نوع وكمية القماش المطلوبة، فقلت اكتبها لكم في الاول كده عشان تشوفوا. تمام. وبس كده انا قلت كل حاجة، يلا بينا. في البداية كده هنحتاج المرة دي نعمل باترون على ورق الأول. أنا طبعا كل مرة بعمله على القماش مباشرة، بس قلت المرة دي عشان لازم بنستخرج باترون الكولا أو الياقة من باترون الصدر، فلازم إن أنا أرسمه على ورق الأول. تمام. احنا كده هنرسم الاول باترون الامام. هنبدأ كده من اول فوق، بندخل بقيمة محيط الرقبة مقسوم على 5، وفي الغالب بيبقى 5 سنتي، من 5 ل6 سنتي للاطفال. تمام. ومن الجنب برضو بننزل بنفس القيمة بالظبط اللي انتوا دخلتوا فيها من فوق. انا عملته 5 في 5 سنتي، انا بعمل مقاس 3 سنين. اوكي. طيب بعد كده هنعمل بقى، قفلنا المربع كده، هنيجي بقى نعمل اللي هي الحردة يعني. بعد كده نيجي من فوق ندخل بقيمة نص عرض الكتفين، انا دخلت ب12 سنتي. هننزل من الجزء ده كده لتحت بقيمة ربع محيط الصدر، وانا عملته 14 سنتي. هنزل بخط كده 14 سنتي. بعد كده ننزل من الخط ده لفوق كده ب2 سنتي، ونوصل الكتف بالرقبة بالشكل ده. تمام. هنيجي بقى من هنا لهنا كده بندخل بقيمة ربع محيط الصدر زائد قيمة الخياطات والواسع اللي انتوا حابينها. في ناس بتزود 2 وفي ناس بتزود 4، طبعا زي ما انتوا عايزين، بس يفضل عشان اللبس الشتوي بيبقى تحتيه هدوم، فنعمل وسع زيادة شوية. تمام. هنيجي من هنا لهنا كده بنحدد نص القيمة بالظبط، ونحدد نقطة وندخل لجوه كده بنص سنتي، ونوصل النقط، وبرضو الجزء اللي فوق ده بنطلع بنص 1 سنتي او ربع سنتي تقريبا. بعد كده نوصل النقط دي كده ببعض. تمام. وبعد كده نطلع او ننزل من الكتف كده لتحت بطول الوسط، انا عملته 24 سنتي. وزي ما دخلنا من هنا هننزل برضو هنا كده بنفس الخط بالظبط. انا مش هقسم الوسط يعني، هعمله زي خط الصدر بالظبط. هنوصل بقى خط الصدر بخط الوسط ونقص ايه كل ده، وكده باترون الصدر بقى جاهز عندنا. هنيجي بقى نعمل باترون الخلف. تمام. اول حاجة بنعملها وده الاختلاف الاول، بنسيب مسافة 2 سنتي من الجنب كده ونشد خط. ودي طبعا بتبقى قيمة السوستة اللي احنا هنركبها، بنعمل لها او بنسيب لها 2 سنتي ايه مسافة. هنبدأ بقى الباترون بتاعنا العادي جدا من اول الخط ده كده، بندخل برضو بنفس قيمة الامام. احنا دخلنا ب5 سنتي، فانا دخلت برضو ب5 سنتي. بعد كده هننزل من الجنب ب2 سنتي، ونوصل رقبة الايه الخلف بالجزء ده كده. طبعا بيبقى مش عميق زي الامام. تمام. هندخل برضو بنفس القيمة اللي دخلناها في باترون الامام اللي هو نص عرض الكتفين، ونزلة الجيرو هي برضو 14 سنتي، وننزل ب2 سنتي ونوصل بالكتف بالرقبة. تمام. بعد كده بنطلع بنص سنتي لبره بالشكل ده، ومن هنا لهنا كده دخلنا برضو بقيمة ربع محيط الصدر زائد البراح اللي انتوا حابينه. خلاص. طيب هنا هنطلع بزاوية كده من هنا ب2 سنتي، ونوصل النقطة دي كده بالزاوية. طبعا احنا في باترون الامام دخلنا بنص سنتي لجوه، باترون الخلف بيبقى مستقيم زي ما هو. تمام. هننزل برضو بنفس طول الوسط بالشكل ده، ونفس الخطوط الباقية برضو بنفس الايه بنفس الارقام. تمام. يعني هو الاختلاف في الرقبة وفي قيمة السوستة اللي احنا عملناها. تمام. وفي حردة الجيرو هنقص برضو كل ده. بعد كده بقى هنجيب القماش اللي احنا هنفصله، هنتنيه كده على 2 بالشكل ده، ونجيب الباترون نجيبه من عند الناحية او الجزء المقفول او المتني، نحط كده ناحية السوستة. شايفين الجنب بتاع السوستة اللي احنا كنا مزودينه، بنحط ناحية الجنب المقفول ونثبته بدبوس. نفس الكلام في باترون الامام، حطيناه ناحية اللي هو خط الصدر. تمام.
وثبتنا بدبوس. هنعلم بقى نفس العلامات ما عدا عشان نسيت ازود 1 سنتي الخياطة بتاعة الوسط من تحت، فزودت 1 سنتي زي ما انتوا شايفين، بس باقي العلامات زي ما هي. خلاص قصينا بقى كل ده كده باترون الخلف اللي هو زيادة 2 سنتي. الاول بس في باترون الخلف هفصله كده زي ما انتوا شايفين، نفصله 2. تمام، ده الخلف. اما الامام طبعا هيبقى زي ما هو. تمام، يعني مش هنفصله. ده كده باترون الامام اللي هو بالرقبة بتاعته عميقة. طيب هنيجي بقى نعمل البطانة بتاعته. قماش برضو متني زي ما انتوا شايفين. هنجيب بقى باترون الخلف بنحطه برضو ناحية الناحية المتنية، بننزله لتحت كده شوية ونعلم الرقبة بالظبط زي ما هي. اما الكتف بناخد نص المسافة. تمام، وبعد كده بنعمل كده زي حرف الواي عشان بناخد شكل السوستة. تمام كده. هنقص كل ده. طبعا احنا اهم حاجة ناخد الرقبة هي اللي بتبقى مظبوطة، يعني بتبقى نفس الرقبة بالظبط، لان هي ديت اللي احنا محتاجين نعمل لها بطانة. هنفصلها برضو زي الباترون الاساسي، فصلناها 2 اهو. تمام، هنركنهم على جنب، وبعد كده نيجي نعمل بقى ايه البطانة بتاعة الامام. تمام، هنجيب الامام كده تنيناه 2 او مطبقينه يعني، هنحطه برضو كده خط الجنب عند خط الوسط او خط المنتصف يعني، وهنحدد برضو الرقبة بالظبط لان هي دي اللي محتاجينها، ونص الكتف زي ما انتوا شايفين. تمام، وهنقفلها زي دايرة كده لان احنا دي مش هنركب فيها سوستة، يعني دوبك هنقفلها ايه عشان ما نهدرش قماش يعني، فاحنا بناخد نص المسافة. تمام، هنقص بقى كل ده، وطبعا مش هنفصله عشان يبقى زي باترون الخلف بالظبط او باترون الامام قصدي بالظبط. تمام، ده باترون الامام اهو، ودوت كده الجزء بتاع الخلف. هنحط كده الكتف على الكتف، طبعا وش القماش يكون باصص لوش القماش. تمام، ونخيط الكتفين مع بعض. هنعمل نفس الكلام في البطانة، نحط برضو ادي وش القماش بتاع الصدر او بتاع الامام، وادي الخلف بالشكل ده. برضو هنخيط الكتفين مع بعض. بعد ما خيطتهم كده مشيت عليها بالمكوى عشان نفرد الخياطة، لازم نعمل الخطوة دي عشان ما يكلكعش معانا. نفس الكلام في البطانة، مشيت اهو عليهم بالمكوى زي ما انتوا شايفين. تمام، الخطوة اللي بعد كده هنعمل بقى الكولا او الياقة يعني. بنجيب كده الباترون تاني اللي احنا كنا راسمينه، بنخصم منه قيمة الخياطة اللي خيطناه في القماش اللي هو 1 سنتي من عند الكتف ده، 1 سنتي من كتف الخلف. تمام، هنقصهم عشان طبعا لما نيجي نرسم باترون الكولا تبقى قدها بالظبط. تمام، بنحطهم كده على بعض، بس الاول بنعمل خطوة برضو عشان يبقى فيه اريحية للياقة. من الجنب كده من عند الجيرو بننزل ب2 سنتي كده من الناحية دي ومن الناحية دي، وبنرسم نطلع كده زي ما انتوا شايفين على شكل مثلث لفوق كده. تمام اهو. هنحط بقى كده ال2 سنتي على ال2 سنتي بالشكل ده، ونلزقهم بأي لزق. طبعا عشان ما كانش عندي لزق شفاف فاستخدمت يعني اللزق ده. المهم ان انا اوريكم الفكرة يعني. اهو حطينا كده او هنلزق زي ما انتم شايفين، نثبت كويس ونلزق من الناحية دي ومن الناحية برضو بتاعة الظهر عشان يبقى ماسك نفسه كده وثابت. تمام. طيب بعد كده بقى نجيب المزورة كده، ومن اول الخط بتاع السوستة كده من بعده بنفضل نمشي كده ب5 سنتي. ده عرض الكول اللي انا عايزاه اللي هو 5 سنتي لغاية ايه الناحية التانية بتاعة باترون الامام لغاية اخره. تمام كده. طيب الخطوة اللي بعد كده بندخل من تحت كده بقيمة 2 سنتي، نرسم خط كده. تمام، ومن فوق 1 سنتي. خلاص، ونوصل النقطة دي بالنقطة دي. الناحية التانية نفس الكلام 2 سنتي من تحت، بس المرة دي بنطلع على ما فيش، مش بنحدد 1 سنتي من فوق زي الايه الخلف. بعد كده بندخل ب3 سنتي، ودي من 2.5 ل3 سنتي على حسب انت عايزة عرض الكورنيش اللي انت لسه هتركبيه قد ايه. تمام، يعني انت بتعملي حساب الكورنيش. نفس الكلام الناحية التانية اهو، سبت مساحة للكورنيش اللي انا لسه هركبه، او خصمت قيمة الكورنيش اللي انا لسه ايه هركبه. خلاص، ده كده الكورنيش مثلا. هنقص من اول الجزء اللي هو الداخلي ده. بقى عندنا القطعة دي هنجيب بقى ورقة تاني كده ونحط عليها الجزء اللي احنا لسه قصينه ده، ونحدد نفس العلامات بالظبط. تمام، ونسيب دي على جنب عشان هنستخدمها. خلاص، بعد ما نقلناها في ورقة تانية بنحدد كده قيمة 1 سنتي، دي قيمة الخياطة اللي احنا لسه هنخيطها.
فبنحدد حوالين داير 1 سنتي ما عدا الجزء اللي هو من فوق ده. هنقص طبعا كل ده، فبقى عندنا 2 من الكولا، واحدة زيادة 1 سنتي وواحدة اصغر منها. ناخد الصغيرة ونجيب كده قماش الفازلين، انا ما كانش عندي غير القطعة دي، المهم تنتها 2 زي ما انتوا شايفين. تمام، وعلمت نفس العلامات بتاعتها بالظبط. خلاص، وهنقص كل ده. احنا عايزين من طبقة الفازلين دي عايزين منها 2. لو القماش عندكم ناشف مش شرط تعملوا الجزء بتاع الفازلين ده. تمام. طيب بعد كده هنجيب اللي هي الكبيرة اللي احنا زودنا عليها 1 سنتي دي، ونجيب القماش عشان نعمل ايه القماش نفسه الخارجي. تنينا او طبقنا مرة بالطول ومرة بالعرض عشان يدينا 4 طبقات. تمام، وثبتنا كده الورقة عليها كده بالشكل ده، وهنحدد برضو نفس العلامات بالظبط. تمام، وهنقص كل ده. بعد ما هنقص طبعا هيدينا 4 طبقات، احنا عايزين 4. خلاص، هناخد 2 منه ونحط عليها طبقة الفازلين او قماش الفازلين. طبعا الناحية اللي بتلمع ناحية الظهر بنحطهم كده. طبعا الفازلين بيبقى اقصر من القماش الطبيعي عشان احنا مزودين في القماش 1 سنتي. هنكويها عشان تلزق، يعني نكوي طبقة الفازلين عشان تلزق. بعد كده نقص شريط كبير يكون الطول بتاعه نفس طول اللي هو الجزء ده كده. طبعا بس مضروب في 2 عشان نعمل مقدار الكشكشة. بس انا عشان ما كانش عندي قماش طويل فاضطريت ان انا اخيط شريطين مع بعض عشان يديني الطول الكامل اللي انا عايزاه. اما طبعا العرض بتاعه بيبقى نفس العرض اللي انا سبته بتاع لما كنا بنعمل الباترون كده، اللي انا كنت سايباه اللي هو كان 3 سنتي تقريبا، زودت عليه بس 1 سنتي قيمة الخياطة. تمام، بقى 4 سنتي العرض بتاعه. هنيجي بقى نتني الشريط ده من تحت كده مسافة ربع سنتي بالظبط او نص سنتي. تمام، ومن فوق طبعا انا تنيت اهو. هنيجي برضو من فوق يعني خيطت على اوسع غرزة في المكنة. تمام، عشان اشد الخيط عشان يدينا كشكشة. طبعا لو هتعملوه على المكنة الكشكشة لو عندكم الدواسة طبعا هيبقى اسهل بكتير. تمام، بنفضل نشد كده لغاية ما يدينا الطول اللي احنا عايزينه. بعد ما كشكشت كده الشريط كامل هنجيب بقى القطعة دي كده نقلبها على ظهرها، يعني الفازلين يبقى من تحت، ونجيب اللي هو الشريط اللي هو الكرانيش ده ونحطه كده من الجنب. تمام، ونمشي بالخياطة. طبعا يفضل ان احنا نثبته بدبابيس عشان يسهل علينا الخياطة. بنمشي كده اهو زي ما انا بشاور بنفس الزوايا بتاعة الكولا بالظبط، ما عدا طبعا الجزء اللي من فوق. تمام اهو كده انا مشيت عليه بالخياطة اهو. خلاص، هنحط بقى عليه القطعة التانية، وش القماش يكون باصص لهم بالشكل ده، عشان كده احنا كنا قاصين 4 قطع. تمام، ونمشي بالخياطة زي ما انا بشاور كده مع حوالين داير ما عدا الجزء اللي من فوق. هنقص بقى القماش الزيادة ده بعد ما خيطناه عشان ما يكلكعش معانا لما نيجي نقلب الجزء ده. هنقلبه بقى كده بالشكل ده. تمام، ويفضل ان احنا نمشي عليه بالمكوة. هنحطهم يعني نتني كده الجزء بتاع الصدر رقبة الامام عشان نثبت دبوس كده يحدد لنا المنتصف بالظبط. تمام، انا حددت المنتصف بتاعة الرقبة بالظبط، بنحط عليها الجزء ده كده. تمام، طبعا بنسيب من الظهر 3 سنتي عشان بنعمل حساب السوستة، ونحط الناحية التانية بنفس الكلام ونمشي بالخياطة زي ما انا بشاور. انتظروا بقى الجزء التاني، انا حبيت ان انا اعمله الجزئين عشان ما يبقاش طويل.